السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم بقناتكم قناة بيتكوين العرب. اليوم معنا اهم اربع صنابير لربح عملة ترون. هاي الصنابير الاربعة بتدفع بشكل حصري وفوري ومباشر وبدون حد ادنى للسحب على المحفظة الوسيطة FaucetPay بطريقة سلسة وبسيطة وما بحاجة لأي خبرة. أول شيء أخي الكريم، أنت كل شيء بتحتاجه خلال هذا الفيديو من رابط التسجيل بال FaucetPay للصنابير الأربعة راح تلاقيهم برابط مباشر من صندوق الوصف بياخدك على المدونة الخاصة فيه. طبعا بتلاقي المواقع الأربعة إضافة إلى رابط التسجيل بمحفظة ال FaucetPay في حال ما كان عندك سابقا محفظة FaucetPay. كمان راح أحط لك بفيديو بصندوق الوصف فيديو بيشرح لك كيف تنشئ محفظة FaucetPay من الجوال بطريقة سريعة وسلسة وآمنة. بعدين بنروح على كلمة deposit، بنجيب عنوان محفظتنا الترون، ببحث عنها ترون TRX، باخذ العنوان نسخ وبنتقل للموقع الأول. طبعا أصدقائي الصنبور الأول اسمه 11 Bits. هذا الصنبور بيعطيني 11 محاولة يوميا كل 24 ساعة. طبعا بين المحاولة والثانية في 11 دقيقة، بيدفع بكميات كويسة. إذا قمت بالرابط المختصر اللي هون أنا باخذ بونص 111%. في عندي هذا اللي هون اربع انواع من طبعا الكاباتشا. انا راح اغير هاي الكاباتشا الاساسية، ما انا جيدة، راح احط الريكاباتشا. راح انتظر تحميل الصفحة، وبفضل انت اخي الكريم تحط الريكاباتشا لانه ال reNgine captcha في لها مشاكل كثير وقت الحل. تمام. طيب هلا بنحل الكاباتشا، بس تظهر لي هون راح حل الكاباتشا. شايفين اصدقائي انحلت لحالها. بحط عنوان الترون الخاص فيي هون من ال FaucetPay، بنزل لتحت بحل anti bot، بختار الكلمات بشكل صحيح. هي اول كلمة اوكلاهوما، طبعا هي الثاني اوريغون، طبعا هدول كلها مدن يعني ممكن يطلع لنا شيء ثاني. هي ثالث كلمة، هي رابع كلمة، طبعا هي خامس كلمة. راح ينطرني الموقع هون 11 ثانية، بنتظرهم لحتى ينتهوا. بعدها بروح على كلمة get reward، بضغط عليها وبنتظر التحميل. طبعا اصدقائي دفع لي الموقع حوالي 800 الف ساتوشي من عملة الترون، مثل ما لاحظتوا راحوا بشكل فوري على المحفظة الوسيطة FaucetPay. طبعا برجع لل FaucetPay، بحدث صفحة الدفعات لحتى شاهد الدفعة. طبعا مثل ما كنتم ملاحظين اصدقائي هاي هي 867 الف ساتوشي من عملة ترون. هذا هو الموقع 11 Bits. Normal payment اليوم 20 ديسمبر. الموقع الثاني هو X Faucet، موقع جيد كمان. بحدث الصفحة اللي زمان فاتح الموقع مشان ما يصير معي مشاكل بالمطالبة. كمان اخي الكريم بحط العنوان الخاص فيه بالترون هون، بنزل لتحت. طبعا هاي بونص 100% اذا بحل هذا الرابط المختصر بتدوبل معي تقريبا قيمة المطالبة. طبعا راح حل هون الكاباتشا، وبعدها بروح على كلمة claim هاي اللي هون بضغط عليها، راح يعطيني هون anti bot. راح حل anti bot، هذا الرقم 6، طبعا هون رقم 2، هون رقم 3، هون الرقم 9. بنزل لتحت عدادي رقمية بسيطة 3 ثواني او 4 ثواني راح تنتهي تقريبا. هلا انتهت. Get reward بضغط عليها، راح يدفع لي الموقع كمان بشكل فوري ومباشر. اعطاني 260 الف ساتوشي من عملة الترون، طبعا كميات جدا كويسة. برجع لل FaucetPay، بحدث صفحة الدفعات لحتى شاهد الدفعة. 260 الف ساتوشي مثل ما كانوا ملاحظين تقريبا من عملة الترون. هذا الموقع الثاني X Faucet. الموقع الثالث اخي الكريم هو Claim Free Crypto، طبعا موقع مميز بيشتغل من زمان، فيه رابط مختصر صغير. كمان راح احدث الصفحة اللي زمان فاتحها مشان ما يصير دائما معي مشاكل بالمطالبات. طبعا بحط العنوان هون بهاي الخانة، تمام اخي الكريم، وبنزل لتحت على كلمة login هاي اللي هون بضغط عليها. بيطلع لي طبعا هون كلمة continue، بضغط عليها، راح يعطيني هون anti bot وراح يعطيني كاباتشا داخلها. اول شيء راح حل anti bot. شايفين اصدقائي هاي الكلمة بختارها، هاي اول كلمة. طبعا هون ثاني كلمة، وهي الثالثة طبعا، وهون هاي الرابعة. بحل بعدها الكاباتشا. انحلت اصدقائي. بروح على كلمة verify، ممكن يعطيني رابط مختصر صغير وممكن يدفع لي بشكل مباشر. راح انتظر بس التحميل لنشوف، لانه عدد المحاولات اليومية هو اللي بيحكم هذا الشيء. شايفين اصدقائي دفع لي بشكل فوري، دفع لي 361 الف ساتوشي من عملة ترون. اذا انتقلنا لل FaucetPay وحدثنا صفحة الدفعات، راح شاهد الدفعة اللي هي 361 الف ساتوشي من عملة ترون. بس بنتظر التحميل. طبعا اصدقائي هاي هي 361 الف ساتوشي من عملة ترون. Normal payment 20 ديسمبر 2021. الموقع الرابع هو كريبتو، ترون كريبتو. طبعا كمان راح احدد الصفحة اللي زمان فاتحها. طبعا هون بنحط العنوان هون بهي الخانة اصدقائي، بعدين بحل الكابتشا اللي هون. اعطانا motorcycle، شغلة بسيطة وسهلة. بنعمل verify، بنعمل تأكيد، بعدين بنحل anti bot. هاي الرقم 8، هاي الرقم 7، هون الرقم 11، هون الرقم 9. 20 ثانية بنتظرهم لحتى ينتهوا. طبعا انتهوا هلا ال 20 ثانية، بتظهر لي كلمة get reward، بضغط عليها راح يدفع لي الموقع بشكل فوري ومباشر على المحفظة الوسيطة FaucetPay. اعطاني تقريبا فينا نقول 50,000 ساتوشي من عملة الترون، يعني عملنا شيء كثير كويس من هاي العملة خلال وقت قصير من 4 صنابير. راح احدث صفحة الدفعات داخل FaucetPay مشان شاهد الدفعة. طبعا هاي هي 50,000 ساتوشي من عملة الترون. هذا الموقع اسمه ترون faucet crypto site، normal payment 20 ديسمبر 2021. طبعا اصدقائي راح احط لكم بصندوق التعليقات روابط الاجتماعية، واحد منها بياخدك على التليجرام. بالتليجرام عندي انا منشور مثبت على قناة التليجرام فيه مجموعتين من الصنابير كتير كبار بعملات رقمية متنوعة، اكثر من 40 او 50 صنبور، ممكن يفيدوك اخي الكريم لحتى تكسب. طبعا هني اسهل شيء لحتى تربح من الانترنت، ما في حاجة لأي خبرة، ما في حاجة لأي شيء، ممكن تبلش تشتغل وتكسب حتى لو خبرتك كانت صفر. في النهاية لا تنسوا اخواني اذا ما كنتم مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا زر الجرس ودعمونا دائما. دمتم في امان الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.